themselves a homicide. They're caught in a game. No fingerprints and no witnesses of any kind. Nope. Everyone's done. Can I be next? We just gave it a name. Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not. How old are you? 7, but I look a lot older. God bless you. He's 7. نعم، أيقونة أفلام الثريلرز والغموض والتشويق، عاشق الصورة المنتجة كمبيوتريا، رجل الإعلانات والكليبات الغنائية اللي صار من أعظم مخرجي العصر. اسمحوا لي سيداتي سادتي، today we're talking Fincher. ولد في 1962 دنفر كولورادو لأم ممرضة وأب يكتب في مجلة. انتقل لكاليفورنيا من عمر صغير وعشق صناعة الأفلام وعرف إنه هذا هو مستقبل. أثناء الثانوية كان أوريدي يصمم ديكور ويخرج مسرحيات. من الآخر فينشر تدرج في مناصب كثير قبل لا يصير فينشر اللي نعرفه. And I started there as a PA and cleaned out garbage cans and moved Xerox machines. من مساعد منتج لمنتج مؤثرات بصرية لمساعد كاميرامان في أفلام ضخمة زي إنديانا جونز and the Temple of Doom. لكنه لما قرر يخرج بنفسه ما كانت أفلام سينما. فينشر بدأ الإخراج بالإعلانات التجارية، وفي عمل لجمعية السرطان الأمريكية عطانا هذا الفيديو. Would you give a cigarette to your unborn child? You do. Every time you smoke while you're pregnant. فيديو الجنين المدخن كان كريبي وصادم جدا، لكنه انعمل بمؤثرات بصرية تعتبر خرافية في 1984، وهذا اللي خلى اسم ديفيد فينشر يوصل للمنتجين أكثر ويجعله يشتغل على إعلانات تجارية أكثر. لكنه بالمشاركة مع مخرجين ومنتجين آخرين أسسوا البروباغندا فيلم، شركة إنتاج صارت من أضخم شركات إنتاج الإعلانات التجارية والكليبات الموسيقية في الولايات. We went from billing together about $2.5 million a year, and 3 years later we were billing $65-75 million a year. نعم، ديفيد فينشر زيه زي كثير من مخرجي هوليوود قضى أول 10 سنين من حياته في إخراج الإعلانات التجارية والكليبات الموسيقية. إعلانات لنايكي، أبل، كوكاكولا، أغاني لمادونا، إيروسميث، مايكل جاكسون. أثبت نفسه الرجل كمبدع للإعلانات التجارية والكليبات الموسيقية، لكن جاء الوقت اللي بيحاول يثبت فيه نفسه على الشاشة الكبيرة. لكن قبل ما نبدأ نتكلم عن أفلام البني آدم، خلونا كالعادة نفتح جمجمته ونسأل السؤال الكوني. واي؟ ليش؟ مرضى نفسيين، محققي جرائم، ومارك زكربيرغ، شخصيات فينشر دائما مظلمة ومعقدة شبه طريقته في التصوير. مبدع في استخدام الظلال ودرجات الأزرق والأخضر والأصفر عشان يعيشك قصص مثيرة غالبا نهاياتها تويستية صادمة. على عكس كل المخرجين اللي تكلمنا عنهم قبل كذا، جاكم واحد يعشق المؤثرات البصرية. رغم انه افلامه ما هي افلام سوبر هيروز او خيال علمي، لكن رغبته في اتقان كل فريم في افلامه خلته يستخدم كمية CGI هائلة. الرجل نيرد مؤثرات بصرية يستخدمها بشكل هائل، لكنه أيضا عنده قاعدة: الكاميرا ثابتة إلا إذا كان في سبب مقنع لتحريكها. كل حركة كاميرا في فيلم لفينشر مبرر لها بشكل مقنع جدا، وتحس كمان إنه في كيمياء جيدة ما بين الممثل والكاميرا، حركتهم فيها تناغم متقن، وهذا اللي يخليه مثالي باحث عن الكمال. يعيد تصوير لقطاته عشرات المرات إلين ما تضبط معاه ويكون عنده حرية كاملة في الإديتنج روم. We have no weapons of any kind. Let's start. It's here! في 1979 جانا المخرج العظيم ريدلي سكوت صاحب بليد رانر وجلاديتر وأعطانا فيلم خيال علمي ناجح سماه إيليان. في 1986 جانا العظيم كمان جيمس كاميرون صاحب تايتانيك وأفاتار وأعطانا الجزء الثاني من إيليان بعنوان إيليانز. في 1992 قررت شركة الإنتاج 20th Century Fox إنهم يعملوا جزء ثالث من السلسلة، فبدأوا يبحثوا عن مخرج ما له أعمال سابقة كثير عشان يقدروا
يجيبوه يضطهدوه ويكون عندهم سيطرة كاملة على الإنتاج، فوقع في الفخ صديقنا ديفيد فينشر اللي ظن إنه إخراجه للجزء الثالث من إيليان كأول فيلم سينمائي له حيكون نجاح باهر. العكس تماما صار. إيليان 3 كان فاشل نقديا وعلى شباك التذاكر وسبب صدمة عاطفية لفينشر، ويعتقد إنه ما في أحد في الدنيا يكره هذا الفيلم قده. فينشر كان يفكر إنه يترك أفلام السينما بسبب الفشل اللي صار معاه في إيليان 3، لكنه بعدها ب3 سنين وفي 1995 وبميزانية متوسطة قدم لنا ما أعتبره فيلم فينشر الأول فعلا. There are 7 deadly sins: gluttony, You're gonna come take a look at this? greed, No one touches anything. sloth, wrath, pride, lust, and envy. 7. You can expect 5 more of these. Body was found on Tuesday morning. I hate this city. We're gonna get who did this. 7 كان نجاح على جميع الأصعدة، مبني على رواية رائعة، لكن الأروع كان تصوير فينشر لمشاهدها. أداءات خرافية من مورغان فريمان وبراد بيت، ناهيك عن دور القاتل المتسلسل المخبول كيفن سبيسي اللي تجلى في نهاية صادمة مذهلة. 7 تحفة فنية بجميع المعاني، ومن الأفلام اللي نتفليكس اشترتها، فلا تفوت مشاهدته في أقرب فرصة. It's a game. Game. Specifically tailored for each participant. John, chapter 9, verse 25. Whereas once I was blind, now I can see. Now I can see. بانكر ثري يحصل على فرصة للمشاركة في لعبة غامضة تدفعه للشك وعدم التفريق بين الواقع واللعبة. الفيلم مثير جدا، خصوصا وانك انت كمشاهد تعيش نفس حالة التشكيك في الواقع اللي يعيشها البطل، لانه ممكن كل حدث او شخصية تكون جزء من اللعبة. بطولة مايكل دوغلاس وشون بين بأداءات مرضية ونهاية تويستية جيدة. Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. After Fight Club, we all started seeing things differently. You're gonna have to keep me up all night. And she ruined everything. You're not into her, are you? No, God, not at all. وفي 1999 أعطانا فايت كلاب، الفيلم اللي صنفناه رقم 1 في قائمة أفضل 10 أفلام بنهايات تويستية صادمة. فايت كلاب ما هو رهيب بس عشان التويست اللي في النهاية، كل حاجة في فايت كلاب خرافية. إخراج فينشر، المؤثرات البصرية الخرافية اللي استخدمها، ألوان وتراكيب الصور، وأداءات إدوارد نورتون وبراد بيت، بالإضافة للرهيبة هيلينا كارتر اللي أخذت دور صعب لكنها أتقنته. من الآخر فايت كلاب is a must إذا أنت فيلمر، فلا تقابل فيلمر ثاني وتقول انك انت ما شفت فايت كلاب عشان منظرك حيكون بايخ جدا. What's going on? People in the house. جودي فوستر وبنتها المريضة بالسكري كريستين ستيوارت، هي نفسها حقة توايلايت بس هنا كانت يعني بزرة صغيرة، يحبسوا نفسهم في غرفة آمنة في بيتهم الجديد لما تدخل عليهم عصابة سرقة دموية. بانيك روم يعتبر فيلم إثارة وتشويق أكثر من كونه فيلم جريمة، وكون إنه الفيلم كامل تصور في بيت واحد كان تحدي عظيم قدر فينشر من خلاله يصنع لنا فيلم منطقي ممتع. The Zodiac Killer has come to San Francisco. Another letter. School children make nice targets. He gave himself a name. Greek, Morse code, astrological signs. This guy's used them all. I like killing people because man is the most dangerous animal of all. وبعد بانيك روم ب5 سنوات يرجع لنا فينشر بفيلم مبني على قصة حقيقية لقاتل متسلسل في ستينيات سان فرانسيسكو باسم زودياك. الفيلم مثير، لكن المثير أكثر هو اهتمام فينشر بالتفاصيل حقة الأماكن والأحداث. الرجل بنى لك سان فرانسيسكو في الستينيات بالسي جي آي، ناهيك عن باقي الأماكن والشوارع اللي صورها بالسي جي آي ولونها. وتخيل إنه هذا كله بطولة الشباب الطيبة جيك جالنهال، روبرت داوني جونيور ومارك رافلو اللي قدموا أداءات ممتازة. Infirmity's not of a newborn, but of a man well in his 80s on his way to the grave. He's done? Of old age. Oh, God in heaven. He looks just like my ex-husband. My name is Benjamin Button. How old are you? 7,
but I look a lot older. God bless you. He's 7. رواية قصيرة لإف سكوت فيتسجيرالد تحكي قصة غريبة عن شخص اسمه بنجامين باتن ينولد شايب، بمعنى هو ينولد بحجم بيبي لكن بوجه وعظام وأمراض واحد قرب يموت. المثير إنه كل ما كبر كل ما صغر. انك تحول حاجة زي هذه الفيلم سينما فانت تحتاج جرأة ديفيد فينشر وخبرته وعشقه للمؤثرات البصرية. انك تمسك وجه براد بيت وتصنع منه نسخ مرئية بجميع الاعمار وتعرضها بهذه الجودة، هذا يا صديقي السينما الاتقان، تحفة علمية تكنولوجية قبل لا تكون سينمائية، حصلت على 3 من 13 ترشيح أوسكار. People want to go on the internet and check out their friends, so why not build a website that offers that friends, pictures, profiles? I'm talking about taking the entire social experience of college and putting it online. The site got 2,200 hits within 2 hours. 22,000. This idea is potentially worth millions of dollars. Millions? You stole our website. They're saying we stole the Facebook. I know what it says. So did we? وفي 2010 عطانا تحفته الخاصة السيرة الذاتية لمارك زكربيرغ مؤسس فيسبوك في بداية حياته العملية، وهنا نشوف معالجة فينشر للتكنولوجيا في أفلامه، فهو يحب يوريك تأثيراتها إيجابية كانت أو سلبية بصور إبداعية ومشاهد آسرة. من كتابة العظيم إيرون سوركن، بطولة جيسي آيزنبرغ وأندرو غارفيلد، وفاز ب3 من 8 ترشيحات أوسكار. I need your help. You come stay on the island. A way of avoiding all those people you might want to avoid right now. You will be investigating thieves, misers, bullies, the most detestable collection of people that you will ever meet. My family. مبني على الميلينيوم تريلوجي، ثلاثية روايات سويدية تحولت ل3 أفلام ناجحة، قرر فينشر إنه ياخذها وينقلها للعالمية بهذا الفيلم اللي كان مقرر إنه يكون له جزء ثاني وثالث، لكن The Girl with the Dragon Tattoo نجح بصعوبة في البوكس أوفيس وصارت مخاطرة لشركة الإنتاج إنهم يعملوا أجزاء أخرى. بالنسبة لي الفيلم كان تحفة سينمائية على مستوى الإخراج، وقدر فينشر إنه يعطينا فيه تراكيب صور من أروع ما قدم في مسيرته. بطولة دانيال كريغ وروني مورا اللي عذبها فينشر نفسيا وجسديا عشان يوصلها لمرحلة سوداوية مخيفة ظهرت لنا في دورها في هذا الفيلم. You're probably the most hated man in America right now. Did you kill your wife, Nick? Everyone told us marriage is hard work. Not for me and Nick. واخيرا وصلنا لجون جيرل. هنا يثبت لك فينشر انه ما يحتاج جرائم قتل او شخصيات ملحمية عشان يعطينا فيلم جيد. جون جيرل باختصار يتكلم عن حياة زوجية مضطربة، لكن خليني اقول لك انها وصلت مرحلة متقدمة من الاضطراب. بطولة بن آفليك اللي عادة ما يلمسني بأداءاته، لكن أداؤه هنا تحت إخراج فينشر قدر يوصلني ويقنعني. ناهيك عن روزموند بايك الآدمية اللي عطتنا دور زوجة. I feel like something to be jettisoned if necessary. I feel like I could disappear. بكذا يكون صار عندك فكرة عن كل فيلم قدمه فينشر في مسيرته، لكن هذا ما يعني انه خلصنا، لانه في مسلسل ب6 مواسم الى الان سيظل يحمل لمسة فينشر مهما استمر. Centuries from now, when people watch this footage, who will they see smiling just at the edge of the frame? So help me God. Congratulations. This is going to be a big year for us. فينشر أخرج أول حلقتين من الموسم الأول لهاوس اوف كاردز، جاء ضبط الستايل، ركب الألوان، ضبط التون ومشي، وهذا اللي خلى كل حلقة من حلقات هاوس اوف كاردز فيها نكهة فينشرية بشكل أو بآخر. ناهيك إنه كمان أخرج لنا 4 حلقات من مسلسل مايند هانتر الرهيب اللي قدمته نتفليكس. أخيرا الخبر المنتشر واللي جايب لي مشاعر متضاربة إنه فيلم فينشر القادم حيكون وورلد وور زي 2. طبعا اللي ما يعرف وورلد وور زي 1 احنا حطيناه كرقم 1 في قائمة افضل 10 افلام زومبي، وكون انه في جزء ثاني من اخراج فينشر عندي فضول بعرف كيف حيعالج لنا القصة من غير ما تتأثر بعظمة الاول، خصوصا واحنا عارفين تجاربه مع السيكولز. ختاما اعزائي، اثناء استعراضنا للتعليقات اكتشفنا انه في البعض متضايق من سلسلة جمجمة مخرج ويشوفها مملة نوعا ما. خليني اقول لك انه جمجمة مخرج بتعطيك خلاصة اعمال ناس يعتبروا ايقونات في عالم الصور المتحركة. من الآخر جمجمة مخرج بنعملها للفيلمرز المهووسين، فإذا أنت منهم لا تنسى زر السبسكرايب وتفعل التنبيهات وتقول لنا مين في مخرجين آخرين تبغانا نفتح جماجمهم في فيديوهات قادمة بعد ما تتفرج تارانتينو، سكورسيزي، نولان وكيوبريك، ودايما تكون فيلمر.
كات. اللي قاعد يجيب لي ميكسد فيلينجز انه فيلم فيلمر